أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. সুবহানাল্লাহ সুবহানাল্লাহ কুরআন सुनान तो देखो सुनाने वाला बंदा तो ولكن رسول الله सुबहानल्लाह सुबहानल्लाह ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. सुबहानल्लाह सुबहानल्लाह माशाअल्लाह ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء